تما من هذا المنبر، اسمعني، دزنا عند الوكيل الملك. اش قال لي الوكيل؟ هاد الناس كتعرفهم؟ طن طن طن، هذاك الشيء اللي قلتو في المحضر قلتو لي. اسمعني، دابا عندنا جلسه نهار الثلاث، هاد الثلاث هذا غادي تكون ان شاء الله قضية فيها الراي العام، فيها الصحافة ديال المغرب ان شاء الله يكونوا حاضرين، الصحافة النزيهه غادي يكونوا حاضرين ان شاء الله، كل الناس حاضرين، غادي يمشوا معنا تما. نهار الثلاث غادي تكون الجلسه، محكمة ابتدائيه، محكمة ديال الجنايات من مدينة الجديده. بغيتي تجي انت معاهم، جيتي انت معاهم، دخل وسطهم، مرحبا بك. يعني شنو الاجراء ديالك انت اللي تنهضر عليه انا؟ باقي متشبت. الناس ما تلاقوش واحد جوج. علاش كيسولك هو؟ لا، اسكت. ولكن دابا شوف، انا تنقول لك انا وجهه النظر ديالي، المسامح كريم. اي، المسامح كريم، الا كانت غتكون شي حاجة أنا شوف. بيني وبينهم، ما غاديش تكون قضية فيها راي العام وغيكون فيها قضية في اللايفات وكذا. ولكن انت كقلبك انت، المسامح كريم، تهضر عليك انت. انا بالنسبة لي انا نهار غنسامح غنسامح بقلبي، ما عنديش مشكل. يعني كاين غنسامح. المسامح. غير لا لا، شوف، ولكن شوف، حنا كنطبقوا القانون وغادي مع القانون، حيت ما يمكنش تخالف القانون. دابا انت وماشي على داك الشيء. ودابا من نهار وقع المشكل لا غد ليه انا طلعت في اللايف قلت لهم هاد الشيء ما يمكنش وكذا وهاد اللعيبات، وجيت من جهتك انا. ولكن ملي دازت واحد السيمانة ولا جوج سيمانات، صافي بنادم ما كاين والو، ما كاين والو، وصافي. Accepter بعد الجو. بنادم ما عارفش واش هذا الشيء غيوقع، واش غيوصل لهاد المواصل هادو كاملين. نوصل لك القضيه، شوف، نوصل لك القضيه. دابا ملي بديتي كتهضر راجل غنجاوبك. لا، دابا تنهضر معاك من نيتي، والله الا كنهضر معاك من شوف. نيتي. دابا ملي هضرتي راجل غنجاوبك راجل. شوف شوف، القضية تطورت بزاف، فهمتيني؟ القضية تطورت بزاف، ما بقاش يعني ما فيها بقاتش في يديك انت. ما بقاش في يدي انا، وقضية تطورت بزاف وقضية صعيبة شويه، لان علاش؟ هادشي ديال تكوين العصابات الاجرامية والعباد كتدخل فيها واحد سميتو هيئات وحقوقيين كيدخلوا فيها، كتدخل فيها النيابة العامه، كيدخل فيها الحق المدني، كيدخل فيها السلطات كذا، كيدخل فيها السي الحموشي، يدخلوا فيها يعني بزاف الناس كبار في البلاد اللي كبارين عليا وكبارين عليك، فهمتيني ولا شنو نوصل لك؟ فهمتك. يعني شوف، يعني باش نكون واضح معاك، الملف ما بقاش فيه اللعب، surtout ملي كل نهار ملي كيشدوا واحد. ولكن انت الا درتي تنازل، انت جيتي عندهم قلت لهم انا صافي داير تنازل، يعني شنو الاجراء اللي غيتخذ؟ شوف، واحد القضيه، انا واخا ندير تنازل كاين الحق المدني. كاين الحق المدني كياخذ لك حقك. راه ما يمكنش اصاحبي. شوف، كنقول لك من الملف كيولي عند القضاء، راه ما كيبقى عندك انت ما دير. صافي صافي، حطيتي لانك انت ما درتيش واحد المخالفة انك انت كونتي عصابة ومشيتي ليهم، جبتي القانون كياخذ لك حقك. بحال دابا انت مشيتي ديكلاريتي به بورقادي مثلا، فرقعت لامك عينك مثلا. لا، باش كتجبد الامهات، زيد فرقعتي لي. مثلا، ماشي لك انت، ماشي لك انت. هي الامهات، ما زيد كمل. فرقعت لواحد عينو ولا ضربت شي وضربته وسلحته وكذا، وديت معايا صحابي، ودوك صحابي واخا مثلا يكونوا يدوروك مثلا وتشدك واحد من الجاكيط، واحد من القبيه، واحد كذا وهذه، ودوا لك فلوسك وكذا. القانون ما كيسمحش، حيت علاش؟ كيبغي يردعوا بنادم باشنو؟ بالقانون. كيقول لك ممنوع منعا كليا اي واحد يبقى يدير هذا العمل الاجرامي. ولكن انت دابا هذا الشيء متفق معك، ولكن انت مازال ما خرجتيش مشيت تصريح قلت لهم انا مسامح، ولكن الدراري باش يعرفوك انت بعد، الناس يعرفوك انت شنو درتي انت، اما داك الشيء اللي غيتخاد هذاك بوحدو. شوف، بحال بالنسبة للسماح وداك الشيء مع المرحلة ديالو باقا بوحدها. علاش؟ لان حاليا حنا في مرحلة ديال بنادم recherché، كيربطوا في بنادم، كيربطوا بنادم، كيجيبوه يحطوه، فهمتيني؟ نهار غيطلقوا كاملين اللعيبات ويدوزوا مع التحقيق، غادي التحقيق وكذا وجنايات وكذا، تما هذا حق عندي انا واش نقدر نتنازل ولا ما نتنازلش. ولكن في الراي العام دابا انت في les réseaux sociaux عمرك تصرحتي باللي بغيتي انت دير هذا الشيء هذا. وعلاش؟ بلاتي، علاش غنصرح وغنقول انا بغيت ندير تسامح؟ كيبقى انا بيني وبين الله وبيني وبين هذوك الناس. حاج دابا مثال الا قلتي انت مسامح وكاين الراي العام وكاين كذا، كتبقى انت اللي عليك درتي. صافي، راه غدا ولا بعد غدا يعيطوا لي البوليس يقول لي صافي راك سمحتي، كتسحب راسك اللعب هذا، داكشي راه كيكون وثائقي. وانت اسمع، دابا انت الا قلتي انا السلام عليكم انا راه سمحت، انت قلتي الراي العام تيتاخذ الاجراء ديالو، المهم انت كتبقى حيدتي عليك اللومه، انت بعدا كشخص اللي في القضية قلت لهم انا كان انا اش من اللومه؟ اش من اللومه؟ حيت انا لا ماشي كنرغمك انا دابا ولا شي لعيبه، يعني انت الا كنتي انت مسامح وبغيتي تاجل هذه المسامحه، الا كنتي انت مسامح وبغيتي تاجل هذه المسامحة حتى من بعد، يعني المسامحة هي دابا يا من بعد. دابا الا كانت دابا هو هذاك، والاخرين غيتاخذوا الاجراءات ديالهم، يعني انت كتحيد عليك انت باللي راه انا. صنت لي باش نوضح لك واحد القضيه. شوف، حيت حنا راه كنعيشوا دولة الحق والقانون، ما كنعيشوش في غابة، دائما تحت شعار الله الوطن الملك. راه حنا في دولة ما يمكنش تخالف القانون، ما يمكنش تزيد ولا تنقص ولا دير شي لقطة ماشي تالين. علاش قلتي اقوال ديالك اللي كاينه، وانا حطيت الاقوال ديالي اللي كاينه، ما زدت عليهم ما نقصت عليهم. اللي كاين حطيته، والفيديو كيوثق نفس الجريمه. لا، وعيب عيب تسامح. انا مثال جيتي انت جيتي سلختيني ودرتي فيديو كذا. سلخت واحد بوحدي، الا سلختك بوحدي. سلختيني بوحدك ولا سلختيني مع ثلاثة ولا سلختيني مع اربعه، بحال بحال، المهم سلختيني مع ثلاثة د الناس. واخا، زيد. وانا جيت درت محضر باللي راه هاد الناس هادو سلخوني في الوقيته فلان فلانيه، ودازت واحد شويه، واحد الشهر، قلت لهم هاد الشيء اللي قلت في المحضر كامل كاين، ولكن انا بغيت نسمح لهاد السيد. هاد الشيء كامل كاين، هاد الاقوال اللي قلت لكم كاينين، ولكن انا بغيت نسمح. اسمعني، هذاك الشيء قلت لك كيبقى واحد النهار من الايام حتى يقدموا راسهم كاملين، حيت ما يمكنش مثلا تسمح وبنادم باقي ما ملقونش. مثلا المعني بالامر هو الياس مثلا، حتى النهار غيطيح الياس وكذا، تما عاد يقدر يكون سمح ولا ما يكون سمح. المهم اخويا، هذا موضوع ديالك، تيبقى موضوع ديالك، انا بغيتي ديري معايا. فهمتي الفيلم دابا ولا ما فهمتيش؟ المهم هذا تيبقى موضوع ديالك، بغينا حنا غير هذا توضيحي. شوف، من حقك اخويا تفهم وكل شيء، الراي العام تم يفهموا، الدراري يفهموا. صافي، سير تدير live في الدار ونهضروا. سير سير. صافي. سير تنديروا live. صافي، ملي دير live صيفط لي نطلعوا كيس. يلا سير الله. سمعتيني؟ نطلعوا، انا قلت لك تعال. فهمتي الفيلم ولا ما فهمتيش؟ فهمت. راه صعيب شويه، صعيب شوية الحال، صعيب شوية الحال. اخويا ما بغى حتى شي واحد، خوك المسلم ما تبغي حتى شي حاجه، لا انت لا الاخر لا الاخر لا الاخر. شوف، انا لو كان بيديا ما يطراش هذاك الفيلم كاع من النهار الاول. انا لو كنت اعرف خاتمتي لكنت بدا على انا كنت عارف راسي غيوقع لي ذاك الفيلم هذاك النهار، راه ما نجاوبش على ذاك المكالمة وما نخرجش كاع نهائيا، كما قلت لوالديهم. واش فهمتي اش نقول لك؟ انا قلت لوالديهم، قلت لهم انا لو كان بيدي والله يا خويا ما نخرج هذاك النهار ولا كذا ولا كذا، حيت بنادم ملي كيطيح في المشكل كيتشدوا الوالدين، والله يسمح لنا الوالدين. امين. والمهم انا غنمشي غنهبط نتحرك. صعب الماموريه، هما الدراري الصغار باقي ما فاهمين والو، كيدخلوا كيسبوا والبيضق وسلخك وفلان وكذا. راه ما كي انسان ما كيحيدوا العصابة وكيحيدوا، راه سلخوك عصابه، راه ماشي واحد ولا كذا، باش هما يقولوا لك فلان خويا كلمة الحق، ولا يقولوا فم اللي يقول الزمر يقول التمر. ما عندناش حنا في المغرب وكذا، حنا كيزيدوا حقدوك وكيزيدوا يساهموا في العالم ديال الجريمه. ولكن راه ملي كدوز الوقيته تيولي واحد القلب تيرطاب واحد شوية من جهة اللعيب، وانت في الاول من موراها بنهار ولا يومين راه الفيديوهات والتعليقات راه كلشي قال لك vrai وتضامنوا معاك وكذا، ولكن راه مع المدة كتقول صافي، القلب تيرطاب، سميتو ما كاين مشكل، اللعيبات كذا. اي خوك المسلم ما تبغيش ليه المضر. وخوك المسلم ما كانش عليه هذيك النهار الاول، هذا هو خوك. ولا والغلط ملي وقع وتيوقع كاع وتاخذ الاجراءات ديالك وكذا، دازت شهر القلب رطاب، صافي ما كاين والو. راه الناس اللي تضامنوا معاك النهار الاول راه هما اللي كيقول لك دابا صافي ما فيها باس، ما فيها باس، ما فيها باس، ما فيها باس، ماشي مشكل. شوف. خوت. شوف، نقول هذه القضيه، حنا ملتزمين الحدود ديالنا، حنا كنتخاصموا مع بنادم السوشيال ميديا، والسوشيال ميديا راه هي عبارة على شنو؟ هي عبارة على واحد الناس كنتسابوا مع بعضياتنا، ولكن كيبقى داكشي في حدود. دابا انا انت تلاقيت معاك مثلا هيروشيما في الزنقه، واش غادي نمشي نوقف عليك في الزنقة ونقول لك عقلتي اش قلتي لي ولا فعلتي لي؟ لا، داكشي ال concept تيبقى concept، واللعيبات كيبقاو لعيبات، يعني الواقع راه تيبقى حاجة اخرى. هذا هو ال plan اللي بغيت نقول لك، يعني هذاك الشيء كيبقى في السوشيال ميديا، ما يبقاش في الارض الواقع. يعني الا تلاقيت انا وياك فلان خاصنا نسلموا على بعضياتنا، غتقول لي يا خويا راه كنضحكوا وكذا، كنخلقوا مع بعضياتنا في اطار الكوميديا، في اطار السوشيال ميديا وكذا وكذا، ولكن ملي كيهبط الارض الواقع راه ما كتبقاش شي حاجة سميتها صاحبي وخويا وكذا وهذا. حتى صاحبك ولا خوك ولا كذا كما كان النوع ديالو في السوشيال ميديا. راه ما خاصش هادشي يهبطوا لارض الواقع نهائيا، jamais de la vie. اخويا، شنقول لك؟ لا، ما بغينا حتى شي واحد حنا شي مضر. وحتى حنا راه ما بغينا حتى واحد ما ضر، حتى حنا راه ما كرهناش ما يوقعش هاد النزاع، ما كرهناش حنا يكون الصلح، وما كرهنا عرفتي كلمة ما كرهناش راه فيها بزاف الحوايج. المهم ماشي مشكل، المهم انا غنتحرك البرقادي، انا غنهبط. انا كنقول رسالة اللي باقيين هربانين جوج، يقدموا راسهم غادي لهم تنازل، ما قدموش راسهم راه ما كاينش تنازل. يقدم راسو بنادم وغادي ليه تنازل. هذا هو الكلام ديال الرجوله، مزيانه. انا الا كانت زعما بيدي، اما انا ديك السماحة وكذا، انت عاوتاني كيرجع لك الراي الا كان تخذ في الراي العام وكذا وداك الشيء. انا المشكل انا انت خص صافي القلوب صافيه، بنادم عاوتاني غادي يرجع كما كان، ما كاين مشكل. عندك content ديالك ولا concept ديالك، غترجع انت كما درتي كما لعيبات. انا شوف ولكن باش شوف، انا رجعت ال concept ديالي، رجعت خويا نضحك في الفيديوهات ديالي، كنطلق فيديوهات في يوتيوب كذا، كنخلقها مع راسي، ما على باليش حتى شي حاجه. صافي رجعت، كان طراو اللي طرا طرا، صافي. المهم المسامح كريم، راه هادشي ما تبغي حتى شي واحد. برقادي، انا غنهبط، انا غنتحرك. سير، الله يسهل عليك. سير اخي، راه ضحك انايا. راه درتي، لا لا، ضحك، درتي الغلط، ولكن انا ما عنديش مشكل. انايا شي حاجة privée، شي حاجة خصوصية كذا، نطلعوا ضحك عليا، نشط. بغيتي تنمر، بغيتي دير شي لعبه. شوف، النمرة عندك، تصيفط لي في الواتساب ونهضروا. مرحبا بك والف مرحبا. رسول، يلا، اللهم يسر. يلا سير، الله يسهل عليك. وهذاك راه غندبر مع هذاك اللي هضر معاه. يلا، اللهم يسر، سير. غريبي. سير عشيري. كنتي غادي كتجري، هاني الدراري، ماشي مشكل. هاني الدراري، دابا غناخدو السلاح ديالنا كيف العادة. اش من سلاح غناخد؟ ناخد هذا مزيان. غنمشيو ناخدو الفطر، casque، الدرع، صافي كلشي مزيان. ناضي كان ناضي. يلا الدراري، يلا يلا الدراري، يلا نمشيو نديرو لهم داز من هنا. مالكم اصاحبي؟ تلاقيتو المسارين نتوما، فيقوا معنا شوية. شي plan وقع، غادي نفنشهم، ولكن عندهم الزهر. انا نمشي نضرب لهم الدورة من هنا. قطع. شو هذا لعبة كي؟ الدراري ناقصين، ما ناضينش بحال هذا صاحبي، يربحونا. هو الدراري نتوما تفيقوا معنا شوية، صح كيعرفوا شي يلعبوا صاحبي. هاد الناس هادو كيعرفوا شي يربحونا. مشكلة الدراري. ناخدو الفطر، ال casque، درع، كلشي هو هداك. ناضي كان علي الدراري. يلا دابا غنمشيو نديرو لهم هجوم، نمشيو نضربو لهم الدورة من هنا، طلعو من هنا. قضية مزيانة، مشي تحت السيطرة. لا لا.